داعي الوطن لباه اليمنيون بمسيرة جماهيرية حاشدة في العاصمة صنعاء، مثلت ثورة ضد الغزاة ومرتزقتهم وإذانا ببدء الحسم وتحرير البلاد. على إيقاع زميل الشهيد المنشد لطف القحوم الشهير بحاني وقت الرد والباد أظلم، احتشد مئات الآلاف من اليمنيين في شارع مارب بالعاصمة صنعاء في مسيرة جماهيرية تحت شعار تحرير اليمن مسؤوليتنا جميعا. طوفان بشري ضج هديره أجواء العاصمة بالشعارات والهتافات الحماسية في رسالة لقوى الغزو والمرتزقة بإعلان النفير العام والاستعداد لتحرير مأرب واجتثاث غرف عمليات تحالف العدوان منها. تحرير مأرب! تحرير مأرب! من الغزاة! من الخونة! من الخونة! والمرتزقة! والمرتزقة! والعملاء! إذن هي ثورة الحليم إذا نفد صبره، واستنفار شعبي لتحرير الأرض والدفاع عن العرض، والويل للمعتدين الغزاة من غضبة اليمني. المسيرة الجماهيرية الغاضبة الملتهبة حماسا أكد فيها المشاركون العزم على الالتحاق بجبهات القتال ومساندة الجيش واللجان الشعبية في تحرير مأرب، مأرب التي دنس ترابها الغزاة والمرتزقة، وتلبية لنداء أبنائها الذين كان حضورهم لافت في المسيرة عبر كلمات أكدوا فيها المضي قدما في تطهير محافظتهم والعودة إلى قراهم وبيوتهم التي أرغموا على تركها في ظل تواجد القوات المحتلة والغازية بقيادة قرن الشيطان السعودي ومن تحالف معها. نعلن عن تدشين حملة تحرير مدينة مأرب، ونبشر أبناء شعبنا اليمني العظيم أن الجيش واللجان الشعبية باتوا على مسافة 10 كيلومترات من مدينة مأرب، مأرب الحضارة، مأرب العز والإباء. رسائل الصمود لم تخلو من برامج المسيرة الجماهيرية، ولعل أبرزها هذا الشيخ المسن الذي أراد مخاطبة العالم باللغة التي يفهمونها عسى ولعل يرعون، وإن لم يفهموا فالخيارات مفتوحة. I send my message for all European peoples, all European countries. I send him. Why you not help 25 million Yemeni peoples? Why you not shut up for Yemen? American kills Yemeni peoples. American kills Yemeni children. تتجلى في اليمنيين صفات العروبة الحقيقية ومعاني العزة والكرامة والنخوة والشهامة، فهم من يكرمون الضيف وينتصرون للمظلوم، فإذا ما جرت عليكم الفتن فعليكم بأهل اليمن، ومن لم يربيه الزمن يربيه رجال اليمن. استنفري يا جيوش الله في مارب، وقت النبع حان، ويل المعتدي ويله، جنود ربيح ومات الدار تتحب، والجن والانس والاملاف تصبل، الله اكبر صداها في الحشاير هب، وبنفق في الخصم يدي مواويل. صنعاء بعيدة قولوا له هدي يا ضاد رب، يا بندق إله سامرني.